سيداتي وسادتي، أهلاً بكم في الفيديو الثاني على منصة GT عبر الإنترنت. لقد تطرقنا إلى بعض المبادئ الأساسية لفن التفاوض. لتقديم ملخص سريع، تحدثنا عن الإعداد والتواصل والذكاء العاطفي. الآن في الفيديو الثاني، أود أن أطرح عليكم تحدياً يتضمن بضعة أنشطة عملية يمكننا استخدامها لام. فهم مفهوم التفاوض حقاً من منظوركم الشخصي. ثانياً، الانخراط في القليل من التفكير النقدي حول الأخطاء التي قد تكون حدثت في مفاوضات معينة خضتموها في حياتكم حتى الآن. ثم في النشاط الثالث الذي سنتناوله، سنتحدى أنفسنا وإياكم في تطبيق مبادئ تفاوض معينة في حياتكم وأنشطتكم اليومية ورؤية كيف أن تطبيق هذه المبادئ سوف يطوركم كأشخاص من حيث القدرة على التفاوض بشكل أفضل، وأيضاً للوصول إلى مرحلة تفهمون فيها الأشخاص الذين تتفاوضون معهم بشكل أفضل قليلاً. أعني، كما ذكرنا، المفاوضات تشكل جزءاً من حياتنا اليومية، سواء كنت تبرم صفقات تجارية، أو تتفاوض على عقد جديد للنادي الرياضي، أو تطلب الخروج مع فتاة، أو تتجنب العقاب أو الاحتجاز، سم ما شئت. المفاوضات جزء لا يتجزأ من الحياة، لذا في النشاط الأول سيداتي وسادتي، تذكروا أن مبدئي هو أنا أفوز وأنت تفوز أيضاً. في النشاط الأول، أود أن أتحداكم الآن ومن وجهة نظركم الخاصة أن تذكروا 10 خصائص تعتقدون أنها مرادفة لمفهوم التفاوض. أعني، كبداية، أتخيل أن الصبر هو مهارة أو خاصية ستفيدكم كثيراً في مفاوضاتكم أو في عمليات التفاوض الخاصة بكم، أو ربما اللطف. هل يجب أن تكون لطيفاً دائماً عند التفاوض؟ لا أعلم، أنتم من يمكنه الحكم على ذلك. القناعة، وأن تكون حازماً في مفاوضاتك. لذا عند استكشاف مبادئ معينة تقوم عليها المفاوضات، يتعين علينا بالطبع إعطاء مجال للمرونة، أليس كذلك؟ لأننا جميعاً نمتلك وجهات نظر مختلفة، ولدينا جميعاً طريقتنا الفريدة في التفكير وإدراك أشياء معينة وما إلى ذلك. لذا 10 خصائص أساسية للتفاوض. ويا رفاق، انطلقوا، عبروا عن أنفسكم. حسناً، الآن في النشاط الثاني، أريدكم يا رفاق أن تنخرطوا في القليل من التفكير النقدي. وماذا أعني بذلك؟ أنا متأكد، كما ذكرنا سابقاً، أننا شاركنا في مفاوضات طوال حياتنا تقريباً. حسناً، لكن من الصحيح أننا نتعلم من إخفاقاتنا أكثر مما نتعلم من نجاحاتنا، أليس كذلك؟ أو إذا أردتم صياغة مصطلح بطريقة مختلفة، فنحن نقول إننا نربح في بعض الأحيان ونتعلم في أحيان أخرى. أود منكم يا رفاق أن تفكروا في 3 مواقف دخلتم فيها في مفاوضات ربما لم تسر وفقاً للخطة أو لم تحققوا فيها النتيجة المرجوة بالضرورة، حيث لم تتمكنوا من إقناع خصمكم بطريقة تفكيركم. 3 مواقف مختلفة تقومون بتدوينها في مذكراتكم، وفي أثناء عملية التدوين هذه، تأملوا بشكل نقدي فيما تعتقدون أنه سار على نحو خاطئ أولاً، وكيف ستتعاملون مع الموقف إذا واجهتموه مستقبلاً، وإلى أي مدى ستتصرفون إذا لم تسر الأمور لصالحكم مجدداً. إذن، تأملوا بشكل نقدي في 3 مواقف مختلفة خضتم فيها مفاوضات لم تسر على ما يرام، وكيف يمكنكم تحسين ذلك في المستقبل. تذكروا أن التعليقات الناتجة عن الإخفاقات أو النجاحات هي غذاء الأبطال. سيداتي وسادتي، آمل أن يكون النشاطان الأولان مفيدين تعليمياً من نواح عديدة وأن يكون قد وسع آفاقكم حقاً. والآن ننتقل للحديث عن النشاط الثالث. يتضمن النشاط الثالث وضع النظرية موضع التنفيذ الفعلي.
أريد أن أتحداكم خلال الأسابيع القليلة المقبلة. لنقل في الأسبوعين القادمين، أود منكم أن تنخرطوا عمدًا في عمليات تفاوض تسعون فيها لتحقيق نتيجة معينة وتتواصلون بفعالية مع شخص آخر. قد يكون والدك، أو أخاك، أو معلمك، أو زميلك في الفريق، أو شريكك في النادي الرياضي، إلخ. سواء كان الأمر يتعلق بطبخ وجبة معًا، أو اتباع برنامج رياضي جديد، أو اختيار من له الدور في مشاهدة التلفاز، إلخ. أي شيء حقًا، ولكن ابدأوا العملية من بدايتها تمامًا. حددوا النتائج المرجوة التي قد ترغبون بها، وافهموا من وجهة نظر الطرف الآخر ما قد يرغبون هم فيه أو نتيجتهم المطلوبة. سهلوا عملية تحقيق تلك النتائج بشكل جماعي، وبعد ذلك، بمجرد تنفيذ الخطة المطلوبة، تأملوا فيها بنقد وتحققوا من مواطن الصواب ومواطن الحاجة للتحسين، وهكذا. أتمنى لكم كل التوفيق في هذا الصدد. والآن، لربط كل شيء معًا من النظرية التي ناقشنا فيها الإعداد والتواصل والذكاء العاطفي العام، تذكروا أننا حاولنا كسب خصمنا لطريقة تفكيرنا من خلال فهم طريقة تفكيرهم والعمل معًا نحو نتيجة جماعية لجميع الأطراف المعنية. لقد انخرطنا في قدر من التفكير النقدي. لقد حاولنا تطبيق المبادئ عمليًا وحددنا خصائص معينة نشعر أنها بارزة. والآن، لأقدم لكم مثالًا عمليًا لإنهاء هذا الفيديو، لدي صديق تدربت معه في تخصص القانون. ومتابعة لهذا اللقاء الذي نحن فيه، حاولت أن أسأله عن كيفية إدارتك لحياتك اليومية، وتحديدًا الأمور ذات المخاطر العالية. فامتلاك شركة لوجستية كبيرة يستلزم التعامل بشكل منتظم مع النقابات العمالية على وجه الخصوص. وقد قدم لي بعض الجواهر الذهبية، أو بالأحرى النصائح الثمينة، لأحتفظ بها وأشاركها معكم يا رفاق. أولاً، يقول إنهم يستعدون جيداً بمجرد حصولهم على مذكرة من النقابات العمالية المعنية. إنهم يدرسونها، ويدرسونها مراراً وتكراراً، وينغمسون حقاً في القضايا المطروحة. وبناء على ذلك، وتراكمياً له، فإنهم يأتون بإجاباتهم الخاصة على الأسئلة ذات الصلة. والآن، هناك حيلة يستخدمونها لأننا في نهاية المطاف نتعامل مع بشر، والبشر هم مخلوقات، نعم لقد خمنت ذلك، تحركها العواطف. لذا فهم يقومون بتحليل الأسئلة ومعرفة التنازلات التي سيقدمونها عند دخول الاجتماع. ومن ثم، فإنهم يذهبون إلى حد منح المبادرة في المراحل الأولى لخصومهم من خلال تقديم التنازلات القليلة الأولى في وقت مبكر من الاجتماع. وهذا يسهل أجواء جيدة للعمل ويخلق علاقة طيبة في الحاضر والمستقبل. ثانياً، إلى الحد الذي يقدمون فيه هذه التنازلات، فإنهم ييسرونها من وجهة نظر تواصلية بحيث يبدو الأمر وكأن ممثلي النقابات هم من قادوا الأطراف إلى النتيجة المحددة. لذا، مرة أخرى، القدرة على فهم خصمك، والقدرة على التعاطف معه حقاً، وفهم منطلقاتهم وعمليات تفكيرهم، وما إلى ذلك، واستخدام ذلك لصالحك. أعني أنه لا حرج في تدليل الأنا بين الحين والآخر. أليس كذلك؟ في النهاية، مبادئنا المتمثلة في الإعداد والتواصل والذكاء العاطفي تظهر بشكل يومي في فنون التفاوض المختلفة. سيداتي وسادتي، بهذا نصل إلى نهاية الفيديو الثاني. سأراكم في الفيديو الثالث حيث نجمع كل شيء معًا ونعمل بشكل جماعي لنكون أفضل المفاوضين. أراكم لاحقاً. مع السلامة.